السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله جينا بفيديو جديد. راح ندير لكم بنات كغاتان تاع السلق ولا تاع لي زيبينار السبانخ، كل واحد كيفاش يقولوا. كاين اللي يقولوا له طاجين البي. راح يجي بزاف من الكغاتان هذا، يعني سورتو الاولاد ولادكم اللي ما يحبوش ياكلوا السلق ولا لي زيبينار. بهذه الطريقه راح تاكدوا بلي راح ياكلوا لكم لي زيبينار تاعكم. هنا راح نبداو في الطريقه. هنا عندي في المقله تاعي البنات هنحطوا شويه تاع زيت. فوالا، هنا عندي حبه بصله كبيره مقطعه قطعتها بهذا، يعني نقطعوها هذه هكذا ونقليوها. بالنسبه للبصله لازم نقليوها بيان، يعني على نار متوسطه هكذا باش تذبل لنا وتكون طيبه وما تتحرقش. كما راكم تشوفوا انا قليتها. انا البصله تاعي قسمتها على اثنين، النص خليته احتفظت به من بعد نسحقه، والنص البصله هذيك اللي قاعد لي نص منها ضفت عليها لا فيونداشي كما راكم تشوفوا. هنا بالنسبه لا فيونداشي البنات على حسب انا درت رطل بالنسبه لخمس اشخاص، درت رطل تاع الفيونداشي. مي نتوما يعني على حسب افراد العائله شحال عندكم، يعني وعلى حسب كل واحد والمقدور تاعو. فوالا، راح نحاول اني نقلي لا فيونداشي تاعي مع البصله. فوالا، وانا راح نضيف لها لي زيبيس. هنا بالنسبه لي زيبيس عندي فلفل اسود، فلفل كحل، عندي شويه قرفه. فوالا، ودرت لها الثوم البنات، درت لها ثوم مرحي باسكو راه انا كي كنت نصور ما نسيت نصورش الثوم، درت لها ثوم مرحي. وهنا راح نقلي الفيونداشي تاعي عادي، نخليه حتى يطيب لنا كامل كما راكم تشوفوا. هنا ضفت له شويه تاع ضفت الملح، حوالي نص مغرفه، ولا يعني عينكم هي ميزانكم. بالنسبه للفيونداشي البنات اللي عنده، بالنسبه للفيونداشي البنات هنا تقدروا تضيفوا لها كي تقليوها وتخلصوا ديروا لها المعدنوس. انا ما كانش عندي متوفر، مي بالمعدنوس راح تجيكم ثاني بزاف بنينه. قطعوا معدنوس هكذا قطع صغيره وضيفوه للفيونداشي تاعكم. هنا الفيونداشي تاعي بعد ما طابت لي حطيتها في ان سالادي. هنا عندي 2 بيضات، راح نفصل الابيض على الاصفر. فوالا، فوالا الاصفر راح نحطوه في لا فيونداشي، والابيض راح نخليه بجيه نسحقوه من بعد. نعمليك البنات. هنا كيما قلت لكم الابيض نخليوه بجيه نحطوه في الفريجيدير بور لو مومون، ما نسحقوش من بعد نسحقوه. هنا الاصفر تاعي راح نخلطوه مع لا فيونداشي بيان. هنا لو بلا تاعي هي اللي يروح في الفور، اللي نديرو فيه الكغاتان. راح ندير فيه لا فيونداشي هذيك اللي كنت طيبتها مع البصله والبيض الاصفر تاع البيض اللي درت لها عادي. هنا الفور تاعنا ديجا نكونوا شعلناه باش يكون لنا حامي. فوالا، وراح نحط كطبقه اولى نديرو لا فيونداشي. فوالا، هنا هنا الفيونداشي تاعي البنات هندخلها في الفور لمده 10 دقائق ربع ساعه، يعني كل واحد الفور تاعو. المهم حتى يطيب لنا ينشف الاصفر هذاك، يعني ما كاش بزاف، يعني غير 2 اصفر تاع بيض حتى ينشف. هنا البنات راني زدت عليها شويه تاع فرماج رابي، يعني هنا اختياري زياده. فوالا، وراح ندخلو في الفرن حتى يطيب لنا الاصفر تاع البيض هذاك لمده يعني 10 دقائق، لمده 10 ولا ربع ساعه. هنا عندي لي زيبينار تاوي غسلتهم بيان، نظفتهم غسلتهم بيان ورقه بورقه. نعرفوا لي زيبينار يلصق فيهم الرمل، ودرت لهم شويه مغرفه صغيره تاع خل ابيض هكذا باش يتنقى لي مليح كش ما كاين حاجه ولا. فوالا، وهنا البنات راح نحاول اني نقطع لي زيبينار تاوعي هكذا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. فوالا،
هنا في المقله هذيك اللي كنت قليت فيها لا فيوند عشي البنات هكذا باش تقعد لنا هذيك البنه، راح نضيف عليها شويه تاع الزيت. كما راكم تشوفوا الكراتان تاعنا هذا ما فيهش بزاف ليدان، راح نضيف عليها شويه باك الزيت هكذا ماشي بزاف. فوالا، وراح نضيف هذيك النص تاع البصله اللي كنت نحيتها من المره الاولى هكذا شويه برك. وراح نضيف لي زيبينار تاوي. نعرفوا بلي السلق ما يحكمش بزاف وقت الطياب، غير يذبالي لنا برك صاي نعرفوا بلي لي زيبينار تاعنا طابو. ما يشقاوش نغليو السلق تاعنا، كاين اللي يغلي ويتو ما كان له نغليوه يروحوا كامل الفوائد تاعو. انا ننصحكم تطيبوه ديريكتومون هكذا مع البصله هكذا البنات، غير يذبال برك نعرفوا بلي لي زيبينار طابو هكذا. نحتفظوا هنا ضفت عليه شويه تاع ثوم هكذا. قلت لكم البنات نحتفظوا بالفوائد تاع لي زيبينار ولا تاع السلق. هنا ضفت عليه شويه تاع ملح وشويه تاع فلفل اسود. فوالا، وراح نحاول اني نقلي لي زيبينار تاوعي بيان، يعني ميم با 5 دقائق. فوالا البنات شوفوا كيفاش دخلهم طياب ذبالو صاي. هنا راح نحيو لي زيبينار تاعنا. فوالا البنات، هنا هذاك لو بلون دوف نخليو لي زيبينار تاعنا بجيه. وبالنسبه لهذاك الابيض تاع البيض انا درت له شويه تاع ملح، وراح نحاول اني نطلعو بالباتور. فوالا، هي يعني يحكم شويه اليد مي النتيجه راح تكون رائعه. تقدروا ميم تحطوه مرافق يعني كطبق، يعني طبق رئيسي في رمضان، في هكذا اي مناسبه عندكم. هنا البنات ضفت عليه فرماج، نضيفوا عليه اي فرماج بورسيون عندكم، نافاش كيري ولا هذاك الفرماج اللي يتباع هكذا بالميزان، اللي يقدر يدير لا ماسكاربون يقدر يدير لا ماسكاربون ثاني. يعني هنا الفرماج يعني واش عندكم نتوما. وضفتوا على هذاك لو بلون دوف تاعي كما راكم تشوفوا. هذاك لو غول تاع البلون دوف البنات هو اللي راح يحكم لنا الفرماج تاعنا، مش حيخليه يسيح. بعد كي نقطعوا الكراتان تاعنا الفرماج تاعنا مش راح يذوب لنا، يعني البلون دوف هو اللي راح يحكموا لنا. هنا كي بعد ما طاب لي البيض اللي حطيته مع لا فيوند داشي، يعني هنا طاب لي بعد مرور 10 دقائق. هنا راح نجيب لي زيبينار تاوعي، يعني هنا خلاص كل شيء راه طايب. راح نحاول اني نحط الطبقه الثانيه تاع لي زيبينار. تقدروا ديروا شويه بزاف يعني على حساب، تقدروا تكثروا لي زيبينار، المهمش راح يبان وراح يجيكم بزاف بنين. فوالا، راح نستف لي زيبينار تاوعي كامل فوق لا فيوند داشي هذيك اللي طيبناها. كنت طيبتها انا قعدت لي في الفور واحد 10 دقائق في الفور. فوالا البنات، وهنا فوق لي زيبينار هنا عندي شرائح تاع الفرماج. هنا فرماج هذا اختياري، ولا ديروا فرماج هذاك تاع اللامبورغر ثاني راح يجي بزاف بنين، يعني راح يسيح لكم بعد في الماكله ايتو. فوالا البنات، راح ندير طبقه تاع الفرماج. والطبقه الاخيره راح نديروا هذاك الفرماج اللي كنا ضربناه مع الابيض تاع البيض اللي كنا طلعناه مع البلون دوف، راح تكون كطبقه اخيره. هنا البنات بعد ما يعني نستفوا الطبقه الاخرى ندخلوه في الفور لمده 5 دقائق 10 دقائق، غير باش يحكم هذاك الفرماج. البلون دوف هذاك تاعنا نطيبوه هكذا باش يكون طيب، والفرماج تاعنا يحكم روحه. ونديروا له شويه غريير من الفوق ونخرجوه، نخليوه واحد 5 دقائق باش يبرد، ما نقطعوش ثمثم يكون حاميته. نخليه واحد 5 دقائق تلقاو الفرماج تاعكم حكم روحو، باسكو الابيض تاع البيض هو هذاك هو اللي راح يحكم لكم الفرماج تاعكم. نخليوه ما يسيحش. ودوك تشوفوا البنات النتيجه النهائيه في طبق التقديم. فوالا، انا درت له شويه تاع كوريه ودوك نلوحوه في الفور. قلت لكم البنات مده 5 دقائق غير باش ينشف لكم برك هذاك الابيض تاع البيض ثم ينشف. فوالا البنات، وهذه هي النتيجه النهائيه. نتمنى انه يكون نال اعجابكم، ونتمنى انكم تجربوه باسكو راح يجي بزاف بنين. ولا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي جيم واشتراك في القناه تاعي هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. وفي امان الله.